كريتوس جاء لتخليص العراق من الحرامية والفاسدين، جاء لينتقم منهم ويقطعهم إربا إربا. كريتوس من ضمن العشائر المعروفة، وهو واحد من المقاتلين الأشاوس، جاء لينقذ العراق من الطلايب. مولاي كريتوس، تعال انقذنا، صار بالنعل عندنا هنا بالعراق. كريتوس وين رايح؟ صدق تسولف انت؟ العراق ما تنحل سالفته من زمان، من زمان جده حمورابي. لا اخرب منا لا اسمه طبع عشرتك. تعال، انت مطلوب منا فلوس، ليش ما تدفعهن؟ راس الشهر ما اعطيتك اياه، ليش؟ لا ولي ليش ما طلبيني؟ ما اسوي لك شيء، تعال على المكان.